السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو كاع بصحتكم ان شاء الله وهانين نتوما وعائلاتكم واحبائكم يا ربي ان شاء الله. انا مبكرين 8 تاع الصباح جيت la mairie باش نخرج des papiers. راكو عارفين الانسان كي يكون عنده وراقي لازم يبكر ويقضي صوالحه على بكري باش يشوف صوالحه من بعد اللي ناقصينه، وباش ما يطيحش في le stress ni تاع الخدامة اللي مستريسين ni تاع الناس اللي يكونوا مقلقين. نقضوا صوالحنا ومن بعد نشوفوا واش نديروا من بعد. جينا نخرجوا غير des papiers عاشي دروك فيريفيت ال permis تاعي باش نخرج به، لقيته ميت. وهذه بغيت نحطها في الفيديو. الانسان لازم ها وتشوفوها ولا لازم نعاود نخدم كاع papiers من جديد و dossier ونخرج مانيش عارف شتاه تانيك باش نعاوده. غير نذكر اخواني اخواتي باش يتفقدوا صوالحهم ويشوفوا la durée تاع l'expiration تاع les papiers تاعنا، سواء تاع كيما نقولوا حنايا l'assurance تاع l'auto ولا la carte الذهبية تاع la poste ولا ال permis، هادو كاع عندهم مده صلاحية. الانسان يتفقد صوالحه مش كيما انا دروك راني طحت في مشكلة على صباح الله، وزاد الزوج تاعي زعف عليا قال لي ما تفيريفيش كاع les papiers تاوعك. voilà هذه غير بغيت نديرها اضافه في الفيديو. ان شاء الله كل خطره خطره على خطره نتفقدوا صوالحنا، نكون عارفين كاش barrage ولا الانسان يبغي يخرج دراهمه ولا يلقى صوالحه اكسبيراو. في الدخلة تاع ال centre-ville شوفوا كشابه مزوقين كاع الحالة حداهم عند ايدان. هادي العقيد لطفي هام راهم يعاودوا له البنتوره تاع الحي تاع برا. خارجين من الصديقيه شينا شوية تاع الحوت، ما قديناش كاع صوالحنا. غادي ندير الفطور للوليدات، راكم عارفين القراية راه قريب 12، ونعاودو نخرجوا ونكملوا ان شاء الله الفيديو. جينا من عند مول الحانوت الدواجي اللي راه ديك النهار درت لكم فيديو عنده، وراه حل حانوت جديد غير في الصديقيه فوقها عند en face ال marché. اليوم رحنا عند الحانوت الجديد، شيت شوية تاع الروجي راكم تشوفوا هنايا ما شاء الله يخدموا خدمة احترافية ومتقونه ونقيه، كلشي نقوه ويشلوه. bien sûr حنا علينا نعاودو نشلوه، نعاودو شحال ما تشليله، نعاود نكرطا شوية بالخدمي هنا غير باش نشوفوا la façon كيفاش يونفلوبو بها الحوت. وهذا ال merlan sauvage انا الزوج تاعي ما يبغيش كاع تاع l'élevage، déjà ما يجيش كاع كيما تاع هذا ال sauvage راكم تشوفوا فيه ينقوا يقلعوا له كاع الصوالح تاع الداخل. وكما تعرفوني انا الحوت السردينه ولا l'espadon ولا ال bonito ندير له المعدنوس الثوم الكمون الفلفله حمراء حلوة وشوية فلفله حمراء حارة والملح والفلفل الاسود. بصح هادو الحوت اللي يكون يعني شوية همي ندير له غير الملح والفلفل والحرور فلفل اسود وشوية تاع الثوم. الثوم ها يعني موجدتها. راكم تشوفوا، ونرمده في الفرينة ونقليه. ما تكثرولاش التوابل باش le goût تاعه ما يروحلاش. les poissons bleus كيما السردينه وهادوك يبغوا التوابل، بصح هادو يبغوا غير ملح وفلفل اسود. ولا ولدي جا داك يبدا يزق على الفطور. يعني نخليكم حتى تشوفوا ان شاء الله طايب. هاني كملته à la va-vite. نتلاقوا من بعد ان شاء الله. صحة فطوركم وشهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. كملنا الفطور الحمد لله. شفتوا حطيت الفطور كاع مخنتش ما درت لا présentation لا والو، قعدت غير نقلي ونحط هكا باش الدراري بالخف يفطروا يعاودوا يولوا يروحوا يقروا. عاود خرجنا هاود انا عند اوتيل تيمغاد، ها هو restaurant Le Grand Café، Café Riche، ها هو Café Riche. مزيان ال circulation ما كاش بزاف. جينا هنايا رانا مقارين عند ال quartier اللي جاي في ظهر تاع la place قرقيطه. شوف هادو les bâtisses هادو قدام قدام كاع قدام بزاف. داخلين بلاطو. Toujours plateau. هادي التهويده تاع la gare. برد الحال بلاطو هنا معروفة برد الحال. شوفوا الشجر كيفاش راه فيهم الريحة. هذا اوتيل هنا، هذا خطره على خطره بكري كانوا يديروا فيه حصة مسك الليل في ال télé، جي في بلاطو. حاول منا يبان مليح. فيديو تاع اليوم متنوع، صباح عشية فطور، بغينا نتقاسموا معاكم نهارنا كيفاش قضينا les papiers يدو من الصباح حتى العشية وما نقضوا والو. هذه l'avenue سيد شحمي. Les castors. شوية ساعة l'auto كتنبلعت لي التصوير. تسقمت مليح circulation. ال bus هذا كان غابنا، كان هو اللي مبلع عنا الطريق. دخلنا Les Castors، الزوج تاعي حبس في ال pâtisserie La Gerbe d'Or. ها الضو، voilà شكرا. عند متوسطة الحكيم بن زرجب تاع Les Castors. نقول لكم قبل علينا الفيديو تاع اليوم فيه بزاف، يعني صباح عشية. ما تنسوناش ب les likes les likes. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.